Welcome again everyone. غادي نشرح لكم هنا idioms اللي هما تعابير أو الأمثلة اللي كيتستعملوا في اللغة الإنجليزية. وأول مثال: It's a piece of cake. It's a piece of cake. أو نقدروا نقولوا easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy. هاد جوج امثلة كنعنيو بها شي حاجة اللي هي سهلة بزاف وبسيطه. لا بغيتي تقول لشي واحد هاد الشيء ساهل بزاف، كتستعمل ليه واحد من هاد جوج امثله. وعندنا when pigs fly. When pigs fly المعنى ديالها مستحيل، okay؟ كنعنيو بها حتى يطير الخنزير، وهذا الشيء اللي هو مستحيل. Donc الا قال لك شي واحد شي حاجة ومن المستحيل انك ديرها، كتقول ليه when pigs fly. وعندنا break a leg. Break a leg اللي هي حظ موفق.